شي رويحه زوينة وتكون رويحه حنينه ودير شي شطحة تكون فعلا تالفه. كيفاش ندير؟ حيري. كيفاش ندير؟ ابركي. كيفاش ندير؟ تميلي. كيفاش ندير؟ هايلة بغات تفطر اليوم بالببوش. ما انتم يا البنات على نهيله الحطه. مرحبا بكم في مدينة مكناس. هانتوما نهيله كترحب بكم في مدينة مكناس، ساحة الهديم. ايوا هانتوما البنات معايا غادي نمشي نتقدى دابا، عيد الاضحى المبارك ان شاء الله على الابواب. غنمشي نجيب شي حاجة ديال العيد، راكم عارفين كندير حويجات ديال الدراري وداكشي. بغيت نمشي نجيب شي حاجة ترزق فيها الله، شي حاجة ديال الوقت النيت. ايوا خليكم معنا تتشوفوا شنو غادي نجيب ان شاء الله يا ربي. وبارطاجيو البنات وديروا like commentaire باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. علاش؟ البنات انا وصلت للمحل اللي غنتقدى منه ان شاء الله يا ربي. حنا نشوفوا هاد الحويجات ديال الدراري الصغار، كاين التوجيمات، كاين اي حاجة كاينه هنا تبارك الله، كلشي زوين. البنات راني جبت لكم واحد الهوته من بعد ما قلت لكم راني غادا نتقدى نجيب شي سليعه. راه déjà شريت معكم سليعه ديال البرد، دابا سخن الحال جبنا واحد السليعه ديال الصيف ان شاء الله. راكم عارفين عيد الاضحى على المبارك ان شاء الله على الابواب. وكاين اللي كيبغي كسيوه للعيد، كاين اللي كيبغي لوليداتو، كاين اللي كيبغي. جبت لكم البنات، رجع لي يا محمد، جبت لكم البنات هاد القنيضرات هادو، هانتوما البنات الخيط الطاب ديال الصيف، عندها الدومتيل هكا في يدين، شي حاجة زوينة وحتى الثمن ديالها مناسب. عندها هاد العنق هكا كله في وفيها حتى 3 XL، راها حتى ال taille ديالها كبيرة، فيها اللوينات هادي، فيها هاد ال gris، هانتوما البنات هادي ال XL. هانتوما البنات شوفوا عاوتاني هادي، هانتوما طاب الكميمات، شبيكه في يدين العميق، شبيكه هنايا التويب الطيب طبعا البنات ديال الصيف. هانتوما كاين عاوتاني هاد الشكل هذا نصكم حتى هي ديال الصيف، هانتوما الدونتي في اليدين، موديل زوين.